لا في الحساب عايز حاضر وهتعمل بالمسا. حاضر. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. ازيك يا باشا؟ عامل ايه؟ الله يخليك. بص يا باشا، انا هستأذنك في حاجه كده، معلش بس تعمل لي دعايه بيها. عمر يا باشا. فاهمني؟ انا لا سحر ولا شعوذه، واحنا مؤمنين بالله والله العظيم وعارفين الكلام ده غلط. هي بتبقى عباره عن خفه يد بس، ملوش علاقه بالسحر والكلام ده كله. تمام؟ انا هستأذنك، مش دي البتاعه بتاعت اللبان بتطلع لبانه بجنيه؟ تمام. طيب انا استأذنك ان انا اطلع لك كل اللبان اللي فيها ده بجنيه؟ ماشي تمام. يعني انت عاوز ايه دلوقتي؟ استأذنك في جنيه؟ جنيه واحد؟ اتفضل. تمام تمام يا باشا. طب ولو ما طلعتش، لو ما طلعوش بجنيه واحد هدفع 1000. ماشي هدفع 1000. ماشي. ايه ده؟ ما طلعت البنا واحده. بص عشان انا نسيت والله، بتبقى من شخصين. تمام. فهات انت جنيه عشان لازم شخص مختلف. وهطلع اللبان ده كله بجنيه؟ يا باشا. كده يا باشا معانا ايه؟ لبنتين. كده البنتين. معانا البنتين وانتم مستنيين الساحل. ده انتوا عالم تافهه صحيح. خد يا اتفضل.